مرحبا فيكم واهلا وسهلا فيكم في حلقه جديده من عرفتوا شلون. معاكم امين التاجر. قبل مره فكرتوا وتبون تسوون جهاز الكتروني من اول جديد، بس مو اي جهاز الكتروني، رقاقه الكترونيه، كمبيوتر تشيب، هاي الشغلات اللي نشوفها في الكمبيوتر. قبل مره واحد منكم قال يبي يسوي شيء من هالقبيل، وحتى اذا ببدي وين بالضبط لازم اروح؟ والله في البدايه موضوع السيركتس هذه او الديجيتال سيركتس شيء جدا جدا جميل، وطبعا تخصص وايد كبير وكومبليكيتد، عدل معقد لابعد الحدود. اذا حاب انك تسوي رقاقه الكترونيه، مثلا تبي تصمم لك معالج الكتروني او تبي تسوي لك ذاكره الكترونيه، تحتاج تتخصص في مجال يسمونه VLSI او Very Large Scale Integration. تخصص في غايه الصعوبه، لانه لازم تفهم في الفيزيكس، يعني الخواص الفيزيائيه حق الالكترونيات. لازم تعرف شلون تتعامل حتى مع الفاوندري او المكان اللي يسمونه الفاب، اللي عن طريقه نطبع الرقاقات نفسها. لازم تفهم في الترانزستورز نفسها، هاي السوالف اللي لها علاقه بالكهرباء، الاشياء الصغيره اللي يسمونها ترانزستورز، شلون نقدر نخليها، شلون نقدر نسويها، وحتى المنطق واللوجيك والتستنج. فمشاكل وايد وتعقيدات في هذا العالم. وين نبدي في ذا الموضوع؟ على اساس تبدي في ذا الموضوع لازم تاخذ لك مثل ما نقول نفس البرنامج، نفس المنصة اللي تقدر تجرب فيها قبل لا توصل حق المرحلة النهائية اللي تطبع فيه الرقاقة الإلكترونية مالتك. هذه المنصة نسميها ال FPGA أو ال Field Programmable Gate Array. مجرد نوعية معينة من الإلكترونيات اللي عن طريقها يجون المصممين الكهربائيين، ذي مصممين الإلكترونيات اللي حابين إنهم يسوون شيبس، يسوون الإلكترونيات مالتهم كهيئة برنامج كبداية، على أساس أن البيهيفير أو السلوك مال الدائرة الإلكترونية يقدرون يطبقونه داخل الجهاز، كأنك تبرمج لك دائرة إلكترونية. أنت في الواقع للحين ما طبعت السيركت، ما سويت لك الرقاقة في يدك بشكل فيزيائي، تستعمل هاي الجهاز مثل ما تشوفون في الصورة يسمونه ال FPGA، نوصله بالكمبيوتر، وطبعا له مواصفات معينة، وعن طريقه نقدر نكتب السلوك مال الدائرة الإلكترونية اللي بنسويها، سواء كانت معالج أو دائرة لها علاقة بالذاكرة أو أي شيء سبيشل. إنزين، وبعدين من نخلص نقدر عقب نوديه all the way حق المرحلة إن إحنا نطبعه على هيئة ترانزستورز. بس طبعا من إن إحنا ناخذ البرنامج مالنا أو الدائرة الإلكترونية اللي قاعد نصممها في عالم ال FPGAs ونوديه للعالم اللي نسميه ال ASIC أو Application Specific Integrated Circuit، نحتاج نمر بمراحل وايد صعبة. وازيدكم من الشعر بيت، هذه راح تكون إن شاء الله واحدة من الكورسات اللي راح نقدمها إن شاء الله السنة الجاية على اليوتيوب شانل. لكن قبل أن نوصل لهذه المرحلة خلينا نذكر بعض المحاسن والشغلات اللي موجودة داخل ال FPGAs. طبعا ال Field Programmable Gate Arrays فيها فرق وايد عود بين أن أنت تسوي الدائرة الإلكترونية كهيئة برنامج أو عن أي برنامج عادي في عالم السي بي يوز أو المعالجات. جهازك الطبيعي مال الكمبيوتر إذا تكتب فيه برنامج سواء بلغة السي أو السي بلس بلس أو الجافا أو أي شيء، يقوم يشغل لك البرنامج مالك سطر سطر ولا بعض، كأنك قاعد تسوي برنامج عادي. اللي تشوف اللغة اللي نستعملها في عالم ال FPGAs، في عندنا مثلا Verilog، في عندنا VHDL، في عندنا System Verilog، لغات من نوعية مختلفة تماما. ليش؟ لأن مو وظيفتها أنها تسوي لك برامج، وظيفتها تكتب لك السلوك مال الدائرة الإلكترونية، فيبين لك انك تسوي لك برنامج، لأن تشوف سطور بس في الواقع أنت قاعد تكتب السلوك مال الدائرة الإلكترونية. فمن أكبر المشاكل اللي تصير المصممين أو الديزاينرز اللي شغالين في عالم الإلكترونيات في عالم ال VLSI، عبالهم أنت لين تكتب السلوك مال الدائرة الإلكترونية تشتغل سطور ورا بعض، لكن في الواقع أنت قاعد تسوي كأنك قاعد ترسم خريطة حق الشبكة الإلكترونية شلون تشتغل. وهاي من المشاكل اللي وايد عودة، إن لو مو بعارفين يفرقون إن ترى مو قدامي برنامج، أنا قاعد أوصف الشكل مال الدائرة الإلكترونية، بس إنه يحصل إنه قاعد أستعمل لغة من اللغات. إنزين، طبعاً ليش أنا بستعمل FPGAs بشكل عام؟ لأن أنت الروحة حق المصانع وإن أنت تطبع ذا الموضوع تتطلب خطوات وايد عودة من تيستينج، تجرب تتأكد من المنطق مال الدائرة الإلكترونية مالتك. حتى نفسهم الترانزستورز فيهم وايد مشاكل، لأن في النهاية أجهزة فيزيائية، أشياء فيزيائية. عندنا مثلا التيار الإلكتروني يمكن يأثر، تخترب الدائرة الإلكترونية، يمكن أحيانا الفولتج في مكان معين يزيد يقوم يخرب لي شيء. هاي الأشياء قبل لا أوصل لها وأجربها على الأقل أتأكد أن السلوك مال الدائرة الإلكترونية مالتي شغال بشكل سليم. فالمكان المناسب إني أنا أجرب ذا الموضوع اللي هو ال FPGAs.
عندنا شركات وايد عودة معروفة مثل زايلينكس، في عندنا شركات مثل التيرا اللي خذتها الحين شركة انتل، في عندنا حتى لاتس اللي هي الاوبن سورس فيرجن المفتوحة المصدر حق الاف بي جي اس. ففي عندنا يعني منصة جدا جميلة وايكو سيستم، يعني منظومة حلوة تخلينا نبدي ندش في عالم الالكترونيات اي حاجة نبي نتعلم. فان شاء الله السنة الجاية راح تكون عندنا دورة وايد جميلة شلون نصمم معالجات من البداية للنهاية، واكيد بنمر على موضوع الاف بي جيز وبنتعلم شلون نقدر ناخذ الدائرة الالكترونية مالتنا ونطبقها هنا. اذا عجبتكم التفاصيل بحط لكم اكثر من لينك، وفي كتاب وايد حلو يسمونه ليرنينج اف بي جي اس، سواه شخص اسمه جاستن، جدا فظيع الكتاب، يعلمكم شلون تسوون معالج صغير كبدايه. وخبروني اذا بتسوون معالجات يوم من الايام وصار عندكم القدره، شنو اسم المعالج وشنو بيخلونه يسوي. اشوفكم الحلقه الجايه.